السلام عليكم المشاهدين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم الفيديوهات ديالي في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. الناس ديال داخل الوطن وخارج الوطن، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم تكونوا بخير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. المهم اخوتي، انا جيت نشارك معكم واحد الغديوه ديالي بسيطه، غديوه ديال جباله. حنا كنديروها في الجبل بزاف هاد الشيوه هادي. غديوه عجنت وديت الخبز الفران وقلت ضروري غنمشي تقضيت هذه الشفروله على الخضار. مشيت تقضيت الشفروله على الخضار وقلت ضروري غنشارك معكم، ندير بها الغدا، وضروري غنشارك معكم الغديوه ديالي بها. غنديرها هي والبطاطا بالمرقه، غندير الشفرول والبطاطا بالمرقه. كتجي واحد الاكلة كتجي واعرة على مزويناتها كتجي. المهم بقاو معايا، غنوجد معكم الاكلة ديالي من طق طق حتى السلام عليكم، الاول حتى الاخر، شنو غندير فيها وشنو المقادير اللي غنحتاج فيها وشنو كنحتاجو حنا فيها. المهم غنوريكم مرحلة مرحلة ان شاء الله يا ربي، وقبلوا عليا انا غنبدا نوجد معكم. هانتوما خوتي، دابا غنقصص معكم الشفرول، معايا نقصص معكم الشفرول. المهم اخوتي هنايا صافي، اخوتي هنايا جبت هذه باش نغسل فيها الخضرة. المهم ماشي مشكلة ما بان لكمش هنايا، راه ماشي مشكل، تبان لكم غير الخضرة مع حيت ما كاينش اللي غيصور، غير كاميرا هذيك تصورني، ديرها القدام تصورني. المهم اخوتي انا غنقطع الشيفون معكم، عندي غير كوكوط صغيرة، غندير غير شوية ما غنديرش بزاف. غنشارك معكم كيفاش هادشي، زعما كيفاش الشيفرول بالبطاطا. هانتوما اخوتي غندير غير شوية، غندير غير شوية ما غنديرش بزاف. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه، راه زوين. هانتوما الخوت، هانتوما خوتي، الشيفرول والبطاطا، الشيفرول والبطاطا، الشيفرول والبطاطا والبصله غنقردها، وهاد وحبات مطيشه. دابا غنقردو البصله، دابا غنقردو البصله. المهم كله بخير في دار اختي. انا غير كنبغي نشارك معكم الروتين ديالي وكيفاش كندوز نهاري في داري. نتمنىكم تقبلوا عليا خوتي، ونتمنى الفيديوهات ديالي يكونوا خفافين على قلوبكم. نخص نقطع البصله، نتمنى يكون كلشي كيبان لكم مزيان. هنا غنقطع خوت البصله، هانتوما، وغنقطع المطيشه. يلا قطع البصله ورجع معاكم. هنا عاوتاني اخوتي غنقطع مطيشه، غنقشرتها بحال لي هذيك الجن ديالها، غنقصها. انا كنقص هادشي، راه ما كنحك انا هادشي ديال هادشي ديال القطاني وهادشي ديال هذا البطاطا وهادشي، راه ما كنحكش ليهم البصله ومطيشه، انا كنقطعها عليهم حيت باش تبقى البصله باينة ومطيشه باينة ملي تجي تاكل. المهم اخوتي راه عييت نفكر شنو غندير الغدا، شنو غندير الغدا، حرت شنو غندير الغدا. قلت والله اليوم تندير سميتو. دابا خصني حنا نشوفكم اخوتي. قلت لكم والله، قلت شنو نبقى ندير، شنو غندير الغدا، شنو غندير الغدا. قلت والله تندير، غنمشي نجيب هذا، سميتو الشيفرول، وغنديرو هو والبطاطا، وغنشارككم مع المشاهدين ديالي. نتمنى يعجبوكم، نتمنىكم اخوتي الفيديوهات ديالي يكونوا خفاف على قلوبكم. ايوا وكنت انا خفيفة على قلوبكم، وشكرا لكم بزاف الناس اللي دخلت عندي جديدة، شكرا لكم بزاف اللي يخطيكم عليا الخوت. الله يسهل عليكم يا ربي ويفتح عليكم بيبان الخير، الله يرزقكم يا ربي من عنده. وشكرا لكم على الكلام الزوين، على التعاليق الزوينة اللي كتخليو في حقي. الله يحفظكم لينا يا ربي والله يسهل امركم. ايوا وقولوا لي الخوت واش طاحت عندكم شي شتا ولا لا؟ حنا طاحت عندنا والبارح الحمد لله عليها، اللهم لك الحمد. الله يجعلها يا ربي تكون الزيت ان شاء الله طيح وتكون على قد النفع يا ربي. هنا خوتي صافي قطعت مطيشه، غنجيب الثومه نقطعها عاوتاني. هادشي بحال هادشي كيبغي الثومه يا الخوت، هادشي كيبغي الثومه. عاوتاني نقشر الثومه. ها انتم اخوتي عاوتاني قشرت الثومه، غنقردها عاوتاني. ها انتم المهم نتمنى. الظلمة قال له عبد الله مازال ما خدينا الاضاءة، هو يقول لي يلا مشي معايا انا غناخدها لك. ايوا صافي مشى مسكين خداها ليه وجابها لي في الرحلة. الله يرزقو يا ربي، الله يعطيه الخير، الله يرزقو يا ربي التيسير. هنا خوتي كنغسل الكوكوط ديالي، ضروري الخوت الكوكوط كتكون عندك مخشيه في الماريو ضروري تشللها. المهم هنا غندير البصله وندير الثومه وهذا مطيشه ديالي. دابا نقطع الربيع. يلا خوت باش ما نطولش عليكم بلاتي نقطع الربيع ونرجع. صافي الخوت هنا من بعد ما قطعت البصله ومطيشه والثومه والربيع غنغسل هاد الشيفرون والبطاطا نقطعهم. الشيفرون غنقطع غير البطاطا وغنديرهم في الكوكوط باش ندير عليهم العطريه. ها انتم اخوتي غندير لهم خصلة. غتعجبني الشيفرون والله هي كيكون واعر. ها انتم اخوتي غنبقى ندير في الكوكوط دابا. حتى انا عندي كوكوط صغيرة، ها انتم نقية، ها انتم فيه والو من الداخل، كيكون فيه ديال الكحوله من هنا من هنا من الفوق، هذا ما فيهش ها والو، لا مزوينات وعنده واعر نقي. ها انتم اخوتي زعما الصراحة اللي ما كانش هاد الاكلة راه ما كياكلش في حياته. وقولت توما بزاف، انا ما عنديش الحار، نسيت الحار اخوتي، نسيت الحار ما جبتوش معايا كاع، نسيت والله لا، ولكن عندي الحار المخلع عندي. دابا غنقطع البطاطا عاوتاني. المهم اخوتي ها انتم الكوكوط راه معمره، ولكن راه غيطيب وغيهبط لتحت، راه ما كيبقاش هكا داير، كيهبط وكيهبط لتحت. دابا غندير العطريه ديالي اماما، دابا غندير العطريه ديالي اخوتي، غندير تحميره. ماما واخا ماما واخا. ندير سكينجبير. المهم انا الطريقة ديالي هي هذه الخوت، نتمنى تعجبكم ان شاء الله يا ربي. غندير الخرقوم، غندير الابزار، كنحاول ندير عشويه ديال العطريه اخوتي، بحال راجلي راه ما عبد الله راه ما كيعجبوش العطريه بزاف. هنا عندي القزبر مدقوق مطحون، هو فينا هو، كندير شوية عاوتاني القزبر عاوتاني مطحون كيجي واعر. مريم دابا بنتي طيح ليا الهاد، طيح ليا الاضاءة الله يرضى عليك. هنا غندير الملح على حسب الذوق، ندير غير شوية وثاني تندوق وديك الساعة نزيد شوية. صافي اخوتي وقطعت الربيع وغندير زيت العود، بلاتي نجيب زيت العود ونرجع معاكم. ها انتم اخوتي هنا غندير زيت العود عاوتاني. ماما تو ها انت اخوتي. المهم هنا راه الكوكوط هبطت شوية لتحت، مبقاتش عامرة كما كانت. هنا درت العطريه كاملة، دابا درت الزيت ودرت المرقه وغندير المرقه وغنقفل الكوكوط ديالي الخوت. ها انتم المهم جربوا هاد الاكلة اخوتي وشوفوها كي غتجيكم. انا المهم جربتها شوية حيت عندي كوكوط صغيرة، داكشي علاش ما درتش بزاف. ونتمنى يكون الفيديو ديالي خفيف على قلوبكم ويعجبوكم، وهادشي اللي كندير نتمنى يعجبكم حتى هو. وتبارك الله عليكم حتى يطيب ان شاء الله يا ربي ونوريكم اللمسة الاخيرة. المهم اخوتي انا رجعت الكوكوط ديالي، هي كطيب ان شاء الله. الشيفرول ديالي هو كيطيب. المهم غن سميتو غيطيب ان شاء الله، وغنرجع نصور معكم عاوتاني كيف جا. الخوت عرفتوا شنو نسيت؟ الكوكوط. الكوكوط هي فين هي حليتها، هي فين هي العطريه طلقات وداك الشيء. عرفتي شنو نسيت؟ الكوكوط نسيت ليها الحامض مصير اخوتي، الحامض مصير نسيتو، حيت هو الشيفرول كيجي معاه الحامض مصير. دابا غندير واحد الطريف ديال الحامض مصير وغنقفل على الكوكوط ديالي وغنخليه حتى يطيب. هادشي راه باين فيه زوين وريحته باقي ما صفرت ما والو، ريحته طالعه زوينة والله العظيم. المهم اخوتي نسيت غير الحامض مصير، بغيت نشاركو معكم، راه نسيتو ليها. دابا درت لها الحامض مصير وغن من تيطيب ان شاء الله يا ربي هادشي، وغنولي نشارك معكم نوريكم كيفاش جا، واش زوين ولا خايب. ها انتم اخوتي، ها الشيفرول ديالي، ها الشيفرول ديالي اخوتي راه طاب بزاف، هرا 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 اخوتي هرا، طاب بزاف بزاف طاب. المهم حاولوا الا طيبتو حاولوا ما تقفلوش عليه الكوكوط بزاف، ولكن البنه راه دقتو راه جا واعر. وها الخبز ديالي اللي طيبت، حيت انايا غفلت عليه، مشيت نجيب الخبز من الفران، ومشينا انا ومريم، ومع ما كتبغيش، كتبغي تمشى، ما كتخلينيش نسميتو، ما كتخلينيش نهزها، ومشينا كتمشى على رجليها، داكشي علاش باش طاب ليا بزاف الكوكوط. المهم ها الزيتون ديالي والحار، مرحبا بكم اخوتي اللي قبلتوا عليا. المهم هذه هي الغديوه ديالي المتواضعه، وهذه الخبيزه ديالي سخونة. هذه اخوتي هي الغديوه ديالي المتواضعة، واللي قبل عليا مرحبا والف مرحبا، وكنشكركم بزاف. الفيديو ديالي هنا غيكون سالا، وغنتغداو انا وبنتي، وكنشكركم بزاف بزاف اللي يخطيكم عليا، الله يرحم لكم الوالدين، الله يسهل امركم. والخارج الوطن وداخل الوطن كنبغي نقول لكم شكرا بزاف اللي يخطيكم عليا، الله يرحم لكم الوالدين. شكرا على الدعوات ديالكم، على الكلام ديالكم الزوين، على الهضرة ديالكم الحلوة، زعما الصراحة الله كتفرحوني، الله يفرحكم دنيا واخره. وهذه هي الغديوه ديالي اخوتي، ها هي الغديوه ديالي البسيطة والمتواضعه، نتمنىكم تقبلوا عليا وتقبلوا على الفيديوهات ديالي، يسهل عليكم. وشكرا لكم بزاف، نتمنىكم تقبلوا عليا وقبلوا لي داكشي اللي كندير وداكشي اللي كنلوح لكم، وتبارك الله عليكم. واللي مازال ما دار لي abonner دير لي abonner، واللي like وال partage، الله يرحم لكم الوالدين فضلا وليس امرا، الله يجزيكم بالخير. وشكرا لكم بزاف، والسلام عليكم، الله يعاونوا، السلام عليكم.